بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسولنا الكريم. دواء توبليكسيل يحتوي على المادة الفعالة أوكسوميمازين، وهو شراب للسعال الجاف للأطفال الأكبر من 2 سنين والبالغين، متوفر دون وصفة طبية. الدواء البديل له هو توبليكس. ننبه بأن شراب توبليكس مركز ب3 مرات أكثر من توبليكسيل، لهذا يجب أن يقوم المريض بتخفيف الكمية المتعود على شربها إلى الثلث، وذلك حتى يتفادى الأعراض الجانبية للدواء التي تشكل خطرا على صحته. مثال: ملعقة صغيرة 3 مرات في اليوم تصبح نصف ملعقة صغيرة مرتين في اليوم. من الأعراض الجانبية لهذا الدواء: انخفاض ضغط الدم، النعاس، انخفاض اليقظة والانتباه، المشاكل البصرية وغيرها من الأعراض. هذا الشراب ممنوع على المرأة المرضعة والحامل، وكذلك ممنوع على مرضى ضغط الدم والسائقين.